ما هذا يا جحا؟ هذا سينبهنا صباحا بدلا من الديك الذي لم يأتي معنا من زماننا. ماذا؟ هذا ديك؟ لقد تغير شكل الديوك كثيرا. وهل يأكل الحبوب هو الآخر يا جحا؟ لا يأكلها أبدا، إنه لا يأكل ولا يشرب. المسكين قد يموت من الجوع. إنه لا يأكل، هذا يعمل بالبطانية. هيا بنا لننام، فلدينا عمل كثير غدا. معك حق. تصبح على خير يا جحا، وتصبح على خير يا كتكوت. برسي. همبرجر. ها؟ ها؟ الآن فقط أنام براحتي. جحا، هيا يا جحا اصحى. ما هذا؟ هل ذبحت الديك يا جحا؟ أصدقائي الصغار من كل الأقطار في برنامجكم فوازير جحا. أهلا. من أهم الاختراعات في هذا الزمان الساعة، تعرفنا الوقت وتساعدنا على تنظيمه والاستفادة منه. ولكن نحن أيضا في زماننا كان لدينا أكثر من طريقة لتحديد ومعرفة الوقت. سؤالنا اليوم عن أداة استخدمت قديما لقياس الوقت، تتكون من قارورتين من الزجاج فوق بعضهما متصلتين بفتحة ضيقة، وتكون القارورة العليا مليئة بالرمل الناعم الذي يتسرب إلى القارورة السفلى. هل هي الساعة الزجاجية؟ الساعة الرملية؟ الساعة الخشبية؟ هيا أجب يا هوما، هل هي الساعة الزجاجية؟ الساعة الرملية؟ الساعة الخشبية؟ ساعة الطعام. إذا عرفتم الحل أصدقائي، أرسلوا الإجابة الصحيحة إلى البريد الإلكتروني الظاهر على الشاشة لتربحوا الجوائز.